والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فنحن المسلمين نمتلك كنزا غاليا عظيما به نسمو وبه نعلو وبه نرتقي وبه نرتفع وبه نتميز عن غيرنا من الأمم. ذلك الكنز هو عقيدتنا، وعقيدتنا عنوانها لا إله إلا الله. ولا إله إلا الله هي كلمة التوحيد وكلمة التقوى وكلمة الإخلاص، وهي العروة الوثقى، وهي ثمن الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة، وهي نجاة من النار. سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذنا يؤذن فقال: الله أكبر الله أكبر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على الفطرة، فقال: أشهد أن لا إله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خرجت من النار، خرجت من النار. هذه الكلمة العظيمة كلمة ثقيلة جدا، لا تقوم لها السماوات والأرض كلها على عظمها واتساعها وكبرها، بل لا تقوم لها السماوات والأرض بمن فيهن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى، فالحديث حديث قدسي شريف، قال الله تعالى: لو أن الأراضين السبع والسماوات السبع وعامرهن غيري في كفة، ولا إله إلا الله في كفة، رجحت بهن لا إله إلا الله. بل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يوم القيامة سيخلص رجلا من أمتي، سيخلص رجلا من أمتي، فينشر له 99 سجلا، كل سجل منها مد البصر. 99 سجل من سيئات والعياذ بالله، سجلات عظيمة فيها سيئات، فكأن هذا الرجل طوال عمره أسرف على نفسه في المعاصي، فينشر له 99 سجلا، كل سجل منها مد البصر. قال: فيقول الرب جل جلاله: أتنكر شيئا من هذا؟ هذا كتاب أعمالك أمامك، أتنكر شيئا من هذا؟ فيقول: لا يا رب. فيقول الرب جل جلاله: أظلمك كتبتي الحافظون؟ كل واحد منا عنده كاتبان يكتب له الحسنات، كاتب يكتب الحسنات وآخر السيئات، كل شيء محصى. أظلمك كتبتي الحافظون؟ فيقول الرجل: لا يا رب، ويعلم أن هذه أعماله. فيقول: لا يا رب. فيقول الرب جل جلاله: ألك عذر أو حسنة؟ ألك عذر أو حسنة؟ فيهاب الرجل، يهاب ويخاف، فيقول: لا يا رب. فيقول الرب جل جلاله: إن لك عندنا حسنة، إن لك عندنا حسنة. فتنشر له بطاقة مكتوب فيها لا إله إلا الله، 99 سجل، كل سجل منها مد البصر، في مقابل بطاقة فيها لا إله إلا الله. فيقول الرجل: يا ربي، ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟ فيقول الرب جل جلاله:
إنك لا تظلم اليوم، إنك لا تظلم اليوم. فتوضع البطاقة في كفة والسجلات في كفة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فطاشت السجلات وثقلت البطاقة. قال صلى الله عليه وسلم: ولا يثقل مع اسم الله شيء، ولا يثقل مع اسم الله شيء. هذه الكلمة العظيمة لا إله إلا الله لأجلها خلقنا، لأجلها خلقت الخليقة كلها. قال الرب جل جلاله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليوحدوني، كما جاء في تفسيره. ولأجلها أرسلت الرسل كلها. قال الرب جل جلاله: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. لأجلها حقت الحاقة، لأجلها خلقت الجنة وخلقت النار، لأجلها جردت سيوف الجهاد، جاهد المجاهدون. قال صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، وهي آخر ما يخرج به الإنسان من الدنيا. قال صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. هذه الكلمة العظيمة ليست مجرد كلمة تقال، ولكن لها حقوق ولها شروط. كما قال الحسن البصري، هذا التابعي الجليل الذي ذكر لنا فضيلة الشيخ الدكتور محمد أمس قصته مع الحجاج بن يوسف، وكيف أدى شرطا من شروط لا إله إلا الله، وهو الصدق في قول لا إله إلا الله، فلم يخف إلا من الله سبحانه وتعالى وحده، فنجاه الله تبارك وتعالى. جاء رجل إلى الحسن البصري رحمه الله فقال له: أليس من قال لا إله إلا الله دخل الجنة؟ قال: بلى، ولكن للا إله إلا الله حقوق وشروط، فأدي حقها وفرضها، فأدي حقها وفرضها. أيضا الحسن البصري التقى بالفرزدق بعدما دفن امرأته، ماتت امرأته فدفنها، فقال الحسن البصري للفرزدق: ماذا أعددت لهذا اليوم؟ فقال: شهادة أن لا إله إلا الله. قال: نعم العدة، فإياك وقذف المحصنات. يعلمه أن لا إله إلا الله ليست مجرد كلمة، لكن لها حقوق. أيضا جاء رجل إلى وهب بن منبه، وهو تابعي أيضا جليل، عالم جليل، إمام من أئمة المسلمين، فقال له: أليس مفتاح الجنة لا إله إلا الله؟ فقال: بلى. انظر إلى الإجابة، إجابة جميلة جدا. قال: بلى، ولكن ما من مفتاح إلا وله أسنان. ما من مفتاح إلا وله أسنان، هذه الأسنان بها يفتح المفتاح، وإلا بدون أسنان لن يفتح. ما من مفتاح إلا وله أسنان، فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك، وإلا لم يفتح لك. ما هي أسنان هذا المفتاح؟ ما هي أسنان مفتاح لا إله إلا الله؟ أسنانه شروط لا إله إلا الله. وشروط لا إله إلا الله كما بين علماؤنا الكرام 7، جمعها بعضهم في بيتين: العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول، والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحبه. العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول، والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحبه. الشرط الأول العلم، فلا بد لمن قال لا إله إلا الله
أن يكون عالما بمعنى لا إله إلا الله. وكما يقول علماؤنا هذه الكلمة تضمنت نفيا وإثباتا. نفيا في قولك لا إله، هنا تنفي الألوهية والعبودية عن كل ما سوى الله تبارك وتعالى، وإلا الله هذا هو الإثبات، تثبت الألوهية والعبودية لله وحده. معناها في مجملها معنى قولك لا إله إلا الله يعني لا معبود حق إلا الله سبحانه وتعالى وحده. فحين تقول لا إله إلا الله كأنك تعلن أن الله سبحانه وتعالى وحده هو المستحق للعبودية، كما قال معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم، يعني كنت راكبا خلف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال قلت الله ورسوله أعلم. فقال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. هذا المعنى جمعه الإمام ابن القيم رحمه الله في أبيات جميلة في نونيته، قال حق الإله عبادة بالأمر لا بهوى النفوس فذاك للشيطان من غير إشراك به شيئا، هما سبب النجاة فحبذا السببان لم ينج من غضب الإله وناره إلا الذي قامت به الأصلان، والناس بعد فمشرك بإلهه أو ذو ابتداع أو له الوصفان. فحق الله سبحانه وتعالى عبادته من غير إشراك به شيئا، وعلمك بذلك أمر واجب. قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله. وقال تعالى إلا من شهد بالحق، قال المفسرون أي بلا إله إلا الله، إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. الشرط الثاني اليقين، لا بد أن تكون مستيقنا بأنه لا إله إلا الله. قال تعالى إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا كانوا متيقنين لم يشقوا أبدا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أولئك هم الصادقون. فالصادقون هم الذين يستيقنون بأنه لا إله إلا الله. خرج النبي عليه الصلاة والسلام في غزوة من الغزوات فقل الطعام، فبسط النبي عليه الصلاة والسلام ثوبا، الناس جاءوا يريدون أن يأكلوا ولا طعام، بسط ثوبا أمامه عليه الصلاة والسلام وأمر كل من بقي عنده شيء من الطعام أن يأتي به. فجاء رجل بكسرة من خبز وجاء رجل بقليل من القمح، حتى اجتمع أمام النبي عليه السلام كومة صغيرة من الطعام. نظر الناس الجيش كبير جدا، معسكر كبير جدا، والكومة هذه لا تكفي إلا أفراد قلائل. فوضع النبي عليه السلام يده على الطعام ودعا الله تبارك وتعالى بالبركة، وأمر الناس أن يتزودوا وأن يأكلوا. فأكل الجميع حتى شبعوا، كلهم أكلوا وكلهم شبعوا، وفضلت فضة من الطعام. فنظر النبي عليه السلام إلى هذه الفضة ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا يلقى الله عبد غير شاك فيهما فيحجب عن الجنة. الذي يكون مستيقنا أنه لا إله إلا الله هذا لا يحجب عن الجنة. اليقين يترجم بعمل. الذي يستيقن بأنه لا إله إلا الله يستيقن بأنه صادق سبحانه وتعالى، بأن هنالك جنة وأن هنالك نار، فتعمل للفوز بالجنة وتعمل للنجاة من النار. ما رأيت مثل الجنة نام طالبها، وما رأيت مثل النار نام هاربها. لا تنام، وإنما تعمل للفوز بالجنة والنجاة من النار. القبول هو الشرط الثالث، القبول المنافي للترك، والقبول هو واجب على كل مسلم. الترك ما فعله المشركون أنهم تركوا لا إله إلا الله. الشرط الرابع الانقياد، والانقياد أن تنقاد لما دلت عليه، ولا إله إلا الله دلت على وجوب متابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن نشهد الشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله
وأن محمدا رسول الله. شهادة أن محمدا رسول الله مكملة لشهادة لا إله إلا الله. من فهم معنى لا إله إلا الله هذا يدفعه لأن يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. والصدق أن تكون صادقا في قول لا إله إلا الله. صدقك في قول لا إله إلا الله أن لا تخاف إلا من الله سبحانه وتعالى، أن يكون عملك كله لله سبحانه وتعالى. الإخلاص أن تعبد الله وتعمل أعمالا وكلها تبتغي بها وجه الله. من قال لا إله إلا الله يبتغي وجه الله حرمه الله على النار، هكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمحبة أن تكون محبا لربك سبحانه وتعالى ومحبا لأهل لا إله إلا الله ومبغضا لمن ترك لا إله إلا الله. فالحب والبغض أوثق عرى الإيمان كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قبل أن أختم كلمتي أريد أن أذكر بأمر مهم جدا. طبعا الحمد لله أنا سعيد جدا أن الإخوة استجابوا لدعوة أخينا الدكتور محمدي في التنافس في ختم المصحف، لكن أريد أن أذكر بأمر آخر مهم جدا. بعد الفجر أن نذكر الله سبحانه وتعالى هنالك ما يعرف يسميه علماؤنا بأذكار الصباح والمساء. يقول النبي عليه السلام: لأن أقعد مع قوم يذكرون الله بعد الفجر حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب الشمس أحب إلي من الدنيا وما فيها. الأذكار في الصباح والمساء هذا ذكر مقيد بوقت محدد، فيه هنالك أذكار كثيرة. أذكر لكم سريعا بعضها. منها أن تقول سبحان الله وبحمده 100 مرة، فاحرص كل يوم بعد الفجر وبعد العصر أن تقول سبحان الله وبحمده 100 مرة. يقول النبي عليه السلام: من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأتي أحد بأفضل منه إلا رجل عمل مثله أو زاد عليه. أيضا تقول قل هو الله أحد والمعوذتين 3 مرات. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل هو الله أحد والمعوذتين حين تصبح وحين تمسي 3 مرات يكفيك من كل شيء. أيضا وهي إن شاء الله تكون محفوظة آية الكرسي. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح أو من قرأ حين يصبح آية الكرسي عصم من الجن حتى يمسي. ومن قال حين يمسي أو من قرأ حين يمسي آية الكرسي عصم من الجن حتى يصبح. وآخر ذكر نذكره، والأذكار كثيرة بالمناسبة، الحمد وفرت لكم كتابا هنا، كتاب الحصن الحصين، فيه جملة من الأذكار منها أذكار الصباح والمساء. آخر ذكر أقوله: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. هذا ذكر مهم جدا يا جماعة. يقول النبي عليه السلام: من قال حين يصبح وحين يمسي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء 3 مرات لم يضره شيء. والله هذا ذكر مجرد جدا، مجرد جدا، يعني فعلا حين تحافظ عليه تعصم من شرور كثيرة، وربما تنساه تشعر في يوم أصابك الضرر، تراجع نفسك ترى أنك قد نسيت هذا الذكر. فهو ذكر مجرب ومهم جدا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء 3 مرات. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق الجميع لما فيه الخير والرضا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.